بعد التوكل على الله وبعد الاتصال بالسيد الله يحفظه السيد ماجد المبرقع، عرفنا انه هذه الانسانه هذه اللي صاحبه الايتام عندها 5 ايتام ووضعيه بيتها مو ملائمه للاطفال ولا الها ولا كذا، فارتئينا انه نشوف لها مكان نبني لها اياه. وبعد التوكل على الله لقينا المكان ولقينا الناس الخيره اللي شاركت ووقفت ويانا بهذا الموضوع، واللي من اللي بنوا لوجه الله، من اللي ساهموا. والحمد لله ان شاء الله بعد 2 3 ان شاء الله الانسانه هذه هي وايتامها راح تقعد بهذا المكان معززه مكرمه، وعندها كل وسائل العيش الكريمه. والفضل بعد الله سبحانه وتعالى يرجع للمؤسسه السيد المبرقع والسيد ماجد المبرقع وجهوده، وهالرجل هذا الله يعطيه الصحه والعافيه، والله يوقف له بشداده. انسان ما يقعد يعني ابدا، دائما يتابع الايتام، دائما يسعى انه يوفر سواء الامور الماديه المعنويه وسائل العيش، وان شاء الله من الله التوفيق.